انا كده بقيت واقفه عليك بخساره. شو الحكي الهبل هذا اللي عم تحكيه انت؟ امسكي. انا عمره ما حد عمل لي كل اللي انت بتعمله لي ده. بس انا ما عملت شيء. وافقت انك تشارك يوسف عشان تبقى قريب مني. خرجتني من زعلي ووجعي على ادم. فضيت نفسك الشهرين الثلاثة اللي فاتوا دول علشان تبقى واقف جنبي. وكل ده من غير ما تطلب اي حاجة في المقابل. هو للدرجة دي في حاجة اسمها حب؟ انا نفسي ما كنت قادر صدق ان ممكن يصير ده شيء معي. ما كنت قادر صدق انه هيك حب بهالطريقة. وانا قلت لك هذا الشيء من قبل. انا كان عندي قناعة كتير كبيرة الحب هو اختراع انساني حتى الواحد يرضي رغباته. بس هيك فجأة لقيت حالي مش قادر اعيش هيدي الدنيا من دونك. احساسي وانت معي هو احلى احساس بالدنيا كلها. صدقيني صدقيني انجي. وانا كمان ما بقيتش اعرف احس بالامان غير لما افتكر ان انت في حياتي. طب انت مستنيه ايه؟ مستنية أتأكد إن ده اسم حب.